خلاص احنا وصلنا لأهم مرحلة في الموسم، مرحلة الحسم. كل الأنظار تتجه لمباراة الزمالك وبيراميدز يوم الخميس بعد بكرة، وكله مستني. طب مين اللي هيكسب؟ مين هيبطل الدوري السنة دي؟ وفي ظل ان الأهلي مستواه متذبذب. ف... فالسنة دي يا جماعة كله الأنظار بقى متجهة مين هيفوز بالدوري، والدوري مولع، الدوري ولع. يلا نبدأ مع بعض الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بكل متابعيني وعشاق الساحرة المستديرة في كل مكان. يا رب دايما تكونوا في أحسن حال. لو وصلك طبعا يا حبيبي الفيديو أول مرة تشوفني، ما تنساش طبعا اللايك والفولو دعما لأخوك حبيبك يوسف عشان يوصلك كل جديد. وبعتذر للمرة المليون، وفي كل حلقة بطلع معاكم عن عدم ظهوري بشكل دائم معاكم، وإن شاء الله بإذن الله كلها شهور وأبقى معاكم إن شاء الله بإذن الله بشكل مستمر، وهتبقى فيه مفاجآت يعني جميله كده عشانكم يعني. هبدا معاكم، وطبعا خلاص لا صوت يعلو فوق صوت حسم الدوري المصري هذا الموسم. خلاص كل الانظار ستتجه لمباراه الزمالك وبيراميدز. واحد يقول لي يا عم ما الاهلي لسه عنده مباراه مع بيراميدز، والاهلي والزمالك لسه يوم 1/5 ومش عارف ايه ولسه، وكل فريق ليه 4 5 مباريات ما عدا بيراميدز، يعني ليه بس مباراه زياده، ليه مباراه مؤجله. فطبعا انا بقول لك ليه ماتش الزمالك وبيراميدز يوم الخميس بعد بكره، عشان هو ده يعني الزمالك طبعا متصدر ب 46 نقطه، بيراميدز ب 44، والاهلي بنفس الرصيد ب 44، وبيراميدز لسه ليه مباراه مؤجله. فلو كسب الزمالك يبقى الزمالك بنسبه 75% 80% الزمالك بطل الدوري. لو تعادل، هو طبعا الاهلي وجمهور الاهلي يتمنى ان المباراه تخرج تعادل، هتبقى في مصلحه النادي الاهلي، هيديله بصيص من الامل، بس بشرط ان الاهلي يفوز باربع مباريات اللي جايين، بالاربع لقاءات. وعند الاهلي لسه عنده بيراميدز وعنده الزمالك ولسه في انبي، فعنده مفيش ماتش سهل. كل المباريات كؤوس. الاهلي كان عنده مباراه وديه امبارح مع زد، ونجح ان هو يفوز بنتيجه 3-1. كان تقدم يوسف اسامه نبيه، وعادل عادل حسين الشحات واشرف بن شرقي ومروان عطيه، دول اللي سجلوا اهداف الاهلي الثلاثه. يسترب يعني عشان نكون قافلين موضوع يسترب، هو كده كده ماشي يسترب من النادي الاهلي، وده الموسم يعني مع نهايه الموسم خلاص، بس هو بس عشان خاطر الشرط الجزائي كبير زي ما قلت لك قبل كده. لعب الشوط الاول بشوبير وهاني وجزار وبيكهام وكوكا ومروان عطيه وبن رمضان وبن شرقي وحسين الشحات ومروان عثمان وشريف. وفي الشوط الثاني لعب بالشناوي واحمد عيد وهادي رياض وياسين مرعي وشكري وديانج وبن رمضان وامام عاشور وطاهر والشحات وكموش. واخر ربع ساعه خرج الشحات وبن رمضان، وشارك عمر سيد معوض واحمد وحيد، دول لاعبي فريق الشباب. عايز اذكركم مره ثانيه بالدوري. الزمالك متصدر الدوري ب 46 نقطه من 21 مباراه، وبيراميدز الثاني ب 44 نقطه. الاهلي الثالث ب 44 نقطه بس من 22 مباراه، يعني لسه الزمالك لسه له مباراه مؤجله. ونفس الكلام بيراميدز. انا نسيت اقول لك الزمالك، معلش انا نسيت اقول لكم الزمالك عنده مباراه مؤجله عشان طبعا مشاركته في الكونفدراليه. وطبعا نتمنى التوفيق ان شاء الله للزمالك امام اتحاد العاصمه الجزائري. ان شاء الله باذن الله الزمالك يفوز ويبقى البطوله مصريه ان شاء الله، وكل التوفيق للفارس الابيض. وانتظروني ان شاء الله باذن الله في لقاءات جديده.